هز راسك يا داود. هز راسك يا داود. مراتك مات، بركة في راسك. واش فهمتي اش قلت لك؟ خلات لك بنت عندها 30 عام، سميتها حورية. حورية بغات تشوفك. الله طول لها العمر، خباش تخديها لي يا بنتي. حورية، واش سمعتيني؟ اللي كان عندي الجهد، ما دابا وقع عندي بنية. شو غادي دير بيا؟ مابقيتش بغيت نشوفك حال الراس. حتى وليت بوحدي في هاد الدنيا وانا نلقاك، وبغيتي ولا لا انا جاية عندك غدا. انا فرحانة ملي لقيتك. سميتي حورية. عارف واش ما فرحة عندي وانا غادي في مجانا؟ شجيش وخات على 30 عام ديال الفرق. هادو هما عمايلك غدورت وجهوية طاح عليك بنت من السما. وانا اللي صحاب لي كتبغيني. هز راسك. انا عييت ما نهضر مع تصورتك، باغي نهضر معاك انت. بعدي راه ضيقتي عليا الدنيا. وصاحبتك اش ضيقت عليك؟ مال هادي ما عطيني بالدار؟ ارضي بالك معايا، واخا تشوفي راسي شاب، راني قادر نصيفطك لداركم بكرش. ما تكافيت معاك حتى انت اللي مازال كتبوا لي في الفراش، عاد باغي تزيدني ولدك. علاش غتسبق العار؟ راه تفرح وتهلا فيك. واش بصح تقبل عليا؟ علاش نكذب عليك؟
واش عرفتي شنو اللي كيقرب هذا اللي كيكبر كيدقوس ما كيبقاش يقدر يهز راسه؟ واحد حكى باش تكمل النهار. ولا نشاهدك مصلى ولا غادي حيتك ماشي. اللي حسن هو بركة عليك ما تصفت في ليزي سويسون مورس. هذاك الكتاب راه عمر في ايامات العز اللي تيهاتي تجي مبارح تزو. هز راسك البنية عندك غتكون فرحانة بباها اللي مدوزها ياك ماشي زهور اللي ما خلاكش تشوفها. كيف عمر بنت؟ قولي لي تبغي يكون عندك أب دوز شبابه في الجزيرة باش أخو هرم؟ أنت ماشي أب فاسد، أنت أب وصافي، والكبر ما هو غير هذا. حنا في حال الزمان كيكتب علينا ما بغى. جهدي على الدنيا وخليت لها سبيل ما توزميت كبير تدير العقل تلبس طالون دم في البنك غير الناس كعيدوا لي بابا. هذا أنا حرية Sağ olasın. Devam et de sağ olasın.
بابا بابا صراصك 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 نصف حال الزمان كي كتب علينا ما بغى هز راسك يا داود.